الحسن الثاني عمرو تشاف ضعيف، لا في المناسبات ولا وسط المعارك والضغوط السياسية، ولا حتى وسط المعارك والحروب في الواقع، بحال محاولتي الاغتيال اللي تعرض لهم في 71 و 72، بل ديما كان كيبان قوي وثابت. وهذا الشيء ماشي كلامي، بل كلام التاريخ والفيديوهات والواقع. ولكن في الأخير كيبقى الحسن الثاني إنسان، وضروري من لحظات ديال الضعف والبكاء بحالو بحال كاع الناس. وهاد اللحظات ديال الضعف كيكون فيهم ديما فاش كيفقد شي إنسان قريب وعزيز عليه، لدرجة أنه كما في نهار رمضان بسبب تأثره بوفاة الأب ديالو الملك الراحل محمد الخامس. وكانت لحظة ما كتنساش داخل القصر، حيت شافوه الخدم والوزراء كيكمي قدامهم وتصدموا منه، ولكن ما كان حتى شي واحد قادر يهضر ولا يسولو. في الأخير نطق وقال راه غادي نردو. هنا المقربين عرفوا بلي الحسن الثاني في لحظة انهيار بسبب الوفاة. بحال هذا المشهد غيتكرر في 1983 فاش توفى خوه الأمير مولاي عبد الله بمرض السرطان، وتشاف الحسن الثاني كيبكي أمام الكاميرات وأمام رفاة الأخ ديالو.